اللي يخدموا ياسين، ردوا بالكم بزاف من هاد المراة، parce que كي حكى لي السيد تشوكيت. بدي الشيطان دخل. لا لا لا، انا شكيت الشيطان دخل في ال corps تاعي. Mon âge هكذا 58 ans تجي. قال لي بلي كانت عنده course وطلعت معاه واحد المراة ماهيش كبيرة بزاف، واحد 28 ans هكذاك، ويعني مبيشه و les parfums والحالة، وحبت تركب معاه من القدام. هو كشرت قال لي بلي انا ما نحبش كي يركبوا معايا من القدام، هي اللي insistات باش تطلع معاه للقدام. تي بارفان، قلت لك نعرف مليح les parfums، minimum 40 000 دينار، بالك cadre supérieur ولا DG في كاش بونك. اه oui، carrément. ومن بعد قالت لي باش ما تشكش فيها. المهم قال لي يعني بدات تهضر معايا وتقول لي بلي انا عندي commerce والحاله، وفي ضربه وصلها appel. قال لي كي رفدت شغل ما هضرتش، قال لي من بعد coupات، وبعد كي درت وعينيا جاو في عينيها، قال لي والله العظيم بدات تمتم شغل تهضر خير بالعقل. عيني يبداو في عيني هذا. نخزر. تا وليت شوت ما وليت. وهي تمتم، هي. تمتم. ما على باليش واش راهي تهضر. من بعد في ضربه سيد قال لي بلي شغل راسي فرغ، قال لك شفت راني تم معاها في الكروسه بصح ما رانيش في الكروسه، قال لك شفت راسي ولا ينمل، قال لي وليت نشوف flou. ومن بعد هي تهضر في قلبها، في قلبها. في قلبها تمتم. ما نعرف واش كانت تهضر، حسيت mes yeux serrés. كش تلاصم. ومن بعد ولاو يدمعوا شغل يحرقوا. و ma tête على بالك حسيت هكذا شغل يمبوم ولا كش هكذا. طحت en panne شوط بصح في راسك، سبحان الله. ومن بعد قالت له est-ce que راك رافد الدراهم معاك؟ قالها راني رافد 8 ملايين كان عنده الشغل بيهم. قالت له اعطيهم لي. قال لي ما خممت ما والو شوط خلاص. قال لي حكمت هذوك الدراهم وحطيتهم لها، كان عنده شوية صرف. قال لي imagine هذاك، وقالت له اعطيهولي، حطاها حتى الصرف. ومن بعد سيد كارا وهي حبطت، وقال لي يعني 20 minutes وانا في هذيك الحالة راني لتم بصح ما رانيش لتم. عطيني دراهم. قالت لي اقرب دراهم. قلت لها oui. درت هكذا مديت لها، قالت لي وهنا. قلت لها كاين. رفدت و même la monnaie. بدات كلش. قالت لي ريح هنا دوك نجي. شفتو تحكي في طن السيد نتخلع تاع الصح. السيد كي طلعت معاه كان شوط مشوكي، قال لي راني مشوكي واش صرالي، مازالني دوكا راني بال choc. قال لي صح مانيش فاهم واش يصرا، و demandيت له l'autorisation est-ce que نقدر نفيلمي هذيك وشفتوها يعني ب l'autorisation ديالو. وقال لي بلي دارت نفس الشيء ودير نفس الشيء مع الحوانت. قال لي problème c'est que كيما حنا نقولوا هاد القزانات، قال لي d'habitude نشوفوهم يجوا كبار يعني الهيئة ديالهم باينة. قال لي هذه بابيشه ما تبانش كامل تحت صوالح، تهضر زعما en français وحاسبه روحها ودايره les parfums والحالة، يعني صح ما تبانش قزانه ولا اي حاجة. خلاتو choqué حرفيا. راهي سرقه déjà ناس واحد اخرين. وانا قافز صح قافز. قال لي هذه تخدم مع الشيطان، قالت لي خرجت من الدين تاعنا. والله العظيم غير يهضر والحرقه في قلبه. قلت له هذه لازم نهضر عليها هكذا باش تاخذوا حذركم، ماشي غير تاع ياسين برك، حتى تاع الحوانت ردوا بالكم. المهم ربي يعاودوا ان شاء الله وانتم ردوا بالكم الحباب.